خوتي المغاربه السلام عليكم، نحبكم درس اخر من دروس لي زالغوريثم. اليوم ان شاء الله غنحاولوا نشوفوا لي طابلو ا دو ديمونسيون. دونك بوغ فوز اكسبليكي غنحتاجو الستيلوات، ناخذ ستيلوات فوالا. دونك كيما شفنا لي زالغوريثم، شفنا بحال كتقولوا اون بتيت ريكابيتولاسيون. شفنا لي فاريابل كاملين، شفنا لي بوك لي كونديسيون ايتترا، طلينا عليهم شرحناهم. شفنا دخلنا لي طابلو، شفنا لي تري اللي كاينين في لو طابلو. دونك دابا غنحاولوا نشوفوا لي ماتريس فوالا. نشوفوا هاد لي طابلو ا دو ديمونسيون كومون اون بو ريبريزونتي اون ماتريس بالالغوريثم. من بعد ان شاء الله ملي غندوزو هاد لا سيري هادي غندوزو لي فونكسيون مع لي بروسيدور. دونك بحال كتقولوا غنقول لكم اش غادي نديرو وداكشي اللي درناه اللي ساليناه. دونك فوالا. دونك في pour représenter les matrices في les langages normalement تنحتاجو اي لونغاج، سواء سي بيتون سي بلس بلس، تنحتاجو نموديليزيو ديك القضيه سو فورما ديال ان طابلو دو دو ديمونسيون. دونك ان طابلو دو دو ديمونسيون on peut le dessiner comme ça. Voilà, هذا c'est un tableau de deux dimensions. Voilà. Donc un tableau de deux dimensions, il se compose de lignes et de colonnes. Donc هادو تتسماو لي ليني. دونك هادو لي ليني. فوالا. دونك هنا جا عندنا من لين، عندنا واحد جوج ثلاثة أربعة، عندنا كاتخ لين و il se compose de colonnes. فوالا هاد لي كولون هما هادو، ها واحد ها جوج كولون، ها ثلاثة ها ربعة. لحد الآن مزيان. قلنا ان طابلو دو ديمونسيون il se compose de lignes et de colonnes. هاد لي ليني لي كولون عندهم لي زادريس ديالهم. دونك لادريس هنايا ديال لي ليني كنبدا من اي تيكال à 0, I est égal à 1, I est égal à 2, I est égal à 3. هادو هما لي لين. دونك جو ميكسكوز كان عليا كتبهم بالخضر، عاود نحيدو الحمر. دونك قلنا لي لين، تبعوا معايا لي لين كتبناهم بالخضر. دونك هنايا I est égal à 0, I est égal à 1, I est égal à 2 et I est égal à 3. Voilà, هذا لو فير. دابا غادي نشوفو، on va voir les colonnes. Les colonnes, on va les écrire en rouge. Donc, I est égal à 0, I est égal à 1, I est égal à 2 et I est égal à 3. Donc, هنا ما كنديرش I، كندير J. J, J, J. Voilà. Donc, c'est comme ça qu'on dessine l'algorithme. بحال كتقولوا qu'on conçoit واحد لو طابلو دو ديمونسيون. دونك هاد الطابلو دو ديمونسيون كما قلنا فيه لي لين اي لي كولون. دونك الا بغيت مثلا واحد الكاز بيان بريزي، مثلا بغيت نهز مثلا هاد لو كونتوني، هاد لو كونتوني مثلا ان اي جي. دونك الا بغيت نجبد هاد ان اي جي كي تندير ليه ان اي جي اللي هو ان اي جي. اشنو هي لادريس اللي عندنا هنا دابا نقلبوا عليها؟ هي واحد، ها هو واحد تتكروازا مع جوج. غادي ندير ان واحد مع جوج. دونك هادي هي لادريس، هادي سي سون لادريس. دونك سي كوم سا بحال هكا كنحددو لي كوبل كاملين اللي كاينين في لا ماتريس بهاد لادريس. دونك الا بغينا نجبدو هاد مثلا هاد لا كولون هادي، اشنو هي لادريس ديالها؟ كيسكو جو في فير؟ جو في فيجي جي et je vais modifier I. Alors comme ça qu'est-ce que je vais écrire؟ غادي نبدا من هنا هاد لا كولون هادي، اشنو هي؟ N1 N2 N3 N4 واحد جوج ثلاثة أربعة. شحال قلنا؟ واحد جوج ثلاثة، دونك ربعة. واحد جوج ثلاثة أربعة، دونك ان 4. دونك غادي ندير هنايا بلاصة ديال لي زادريس. دونك هنا بغيت هاد لا كولون، كيسكو جو في فيجي؟ جو في فيجي جي.
Donc je vais écrire هاد الزيرو هنايا 0 0 0 0 وهنايا qu'est-ce que je vais travailler sur les lignes. Donc هنا je vais changer l'adresse ديال les lignes. Qu'est-ce que je vais écrire 0 je vais l'écrire par le vert 0 1 2 et 3. Donc ici qu'est-ce que j'ai créé, j'ai écrit بحال كتقولوا l'adresse ديال هاد لا كولوم الاولانيه ديال هاد لو طابلو multidimensionnel qui représente une matrice. Ou la matrice par exemple en mathématiques مثلا الا بغينا ندخلو ماتريس هنا عندنا هنا 4 د لي لين 4 د لي كولوم. دونك غنديرو باغ اكزومبل 1 جوج 1 ناقص 1 0 1 جوج 1 0 ناقص 1 4 0 صفر مثلا نديرو هنا باغ اكزومبل صفر هنا صفر نديروها سيميتريكمون. فوالا دونك هادي سيتي اون ماتريس. دونك نورمالمون في لي زيتود ماتيماتيك on fait si on veut par exemple réaliser par exemple des analyses ou bien des traitements على des matrices كنهزو هاد لي ماتريس هادو وكنانسيريهم في فوسط فوسط واحد لي طابلو ملتي ديمونسيونيل. دونك هاد القضيه يمكننا نديرو هاد القضيه on peut faire des traitements في ماتلاب par exemple pour vous montrer. ولكن ان شاء الله نخلي واحد لي كور مثلا نديرهم على ماتلاب جو في مونطري كومون فير باش نانسيريو مثلا هاد لي دوني باغ اكزومبل في اون ماتريس ومن بعد نديرو لي تريتمون ديالنا نحسبوا مثلا نضربوا ماتريس نجمعوا ماتريس مع ماتريس نقسموا ماتريس فوالا داك لو كالكول اللي كيديروا على لي ماتريس. دونك دابا لا ريبريزونطاسيون في الالغوريثميك ça se fait comme ça. فوالا دونك دابا غنتعلموا كيفاش نكتبوا اون ماتريس ان طابلو ملتيديمونسيونيل كنديرو نكتبوه. دونك قلت لكم دونك صافي دابا نتمنى انكم تكونوا فهمتوا هذه باش نمسحها. دونك هذه لا ماتريس اولا ان طابلو ملتيديمونسيونيل كنقبطوا لا ماتريس ديالنا وكيمكن نعبئوها هنايا. وهنا جو فوز اي مونطري كومون اون ريبريزونت هاد لا كولون هادي. يعني كان فيجي جي هنايا il est figé. Je commence à changer, à écrire les adresses ديال les lignes. Donc voilà, donc نحيدو هادو. Voilà. Donc voilà. Donc d'abord, regardez. ردوا معايا البال هنا. هنا كنحدو كنقولو لا فاريابل طابلو. دونك الطابلو بحال كتقول كنقولها فاريابل كيديرو هنا ليدونتيفيكاتور ديالها يعني لو نون ديال لا ماتريس. حيت باغ اكزومبل يمكن لي مثلا في البروغرام ديالي يكون عندي مثلا 25 باغ اكزومبل اولا حتى 30 ماتريس. دونك الا كانت عندي باغ اكزومبل بزاف ديال لي ماتريس خصني ندير لكل وحده لو نون ديالها مثلا ماتريس 1 ماتريس 2 ماتريس 3 الى غير ذلك. دونك سي سكو جو في ايسي كنعطيها ليدونتيفيكاتور. هنا كندير لي ديمونسيون يعني لي ديمونسيون ديال لا ماتريس. قلت مثلا لا ماتريس تكون فيها ديالها بحال هكا 1 1 1 4 5 2 3 1. دونك هنا شحال عندي منها سميتو من لينيي 1 2 3 4. دونك جو في écrire 4 ici. شحال عندي من كولون 2 كولون. الوغ جو في écrire 2 صافي. نعاودو نديرو ان اوتر اكزومبل. نجيو ان اكزومبل مثلا نديرو اون ماتريس فيها 1 4 3 2 5 2 1 4 3 1. دونك هادي سيتي اون ماتريس. هاد لا ماتريس شحال فيها من لين جوج. دونك جو في شونجي 4 جو في écrire جوج هنايا. وشحال فيها من كولون si vous voyez ici 1 2 3 4 5 colonnes. Donc je vais effacer 2 et je vais écrire 5 ici. Donc c'est comme ça que je crée ma matrice en utilisant H les lignes et les colonnes. Donc voilà, variable tableau, identificateur, هنا كندير les dimensions وهنا كندير le type. Exemple, ها هو l'exemple ديالنا variable par exemple tableau. هادو ما كيتبدلوش في لي زالغوريثم. variable مع tableau ما كتبدلش كنبدلو فقط هادي وهادي وهادي. وهنايا كانوا عندي الفاز هنا كندير لو تيب كندير مثلا واش
اونتي ولا غيال. الا كان فيها لي زونتي بغا ندير اونتي لو تيب اولا غيال، اولا كيما قلت لكم الا بغينا نديرو داك لو جو ديال تيك تاك تو، واحد لو جو مثلا اللي فيه داك لو جو اللي كنديرو فيه بحال هكا، كدير انت دواره وكتربح، اولا واحد كيدير هكا لي فليش. هنا يمكن نلعبو بلي تشار، يعني نديرو ان تشار كاركتير. دونك جي في اكري كاركتير. فوالا دابا تفهمنا. دونك سنديرو اما اونتيي ولا غيال ولا كاركتير. دونك فوالا. دونك هادو هما بحال كتقول لا ديكلاراسيون ديال لا ماتريس اولا لا ديكلاراسيون ديال لي طابلو دو ديمونسيون. كي كنديرو لا سانتاكسيه هادي وليكزومبل هو هذا. دونك دابا بحال كتقولوا هادي هي لانتروداكسيون، الشرح مزيان ديال لي طابلو دو ديمونسيون. دابا غادي يبقى لينا كي غنديرو نقرا وكي غنديرو نافيشيو. دونك هذا غادي يكون ان شاء الله غندير في واحد دو زيكزومبل ان شاء الله اللي غادي نقدمو لكم في لي فيديو اخرى. دونك نتمنى انكم تكونوا فهمتوا هاد لا نوسيون. واهم حاجه هي هادي اش قلنا هنا بالزربه، قلنا هادو سميتهم لي ليني، وهادو لي كولون. وهادو كندير لهم جي غوسوا. هنا عندي جي، هادو خصكم تحفظوهم 0 1 2 3. وهنا عندي لي زي. فوالا هادي هي ان طابلو ملتيبل. هو هذا فيه لي ليني اي لي كولون. لي ليني كنديروهم بالخضر، ها هما لي ليني كنديروهم بالخضر اللي فيهم باغ اكزومبل هنايا 4، ولي كولون درتهم لكم بالاحمر. مهمين لين بالخضر، كولون بالاحمر. صافي. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا لي طابلو دو ديمونسيون، وغادي ندوزو نشوفو كي غنديرو نعمروهم وكي غنديرو نقراوهم. نتمنى ان هذا سميتو هذا لا لوسون تعجبكم، والى اللقاء في فيديو اخر. واهم حاجه عافاكم ما تنساوش بارطاجيو اي فيديو حاولتوا شفتوها تبارطاجيوها في لي ريزو اللي نتوما تكونوا كونيكتي عليهم. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.